هلي ناسين ابنكم؟ ما فقدتوه؟ ولو ما اريد اتعبكم معاد. هلي ما شفت ابنكم زين وزين وتسألون على الوضع شبيه غايب؟ مو خوش القطع والله مكروه. هلي عفتوني شاب وهسه شايب. والله واذا عن المثل صدقوني كذاب، من طول الغيبات جاب المصايب. الله. هلي وقوة على بنكم يخلص الليل. هلي وقوة على بنكم يخلص الليل. تجي ساعات تثقل حتى الهدوم. ما غشكم وقلكم عايش بخير، وصلت المرحلة ما شايف النوم. ولو هو العمر من صار رقمين، لحد الآن ما مرتاح لي بيوم. الله. مو خايف ابنكم، كاتل الخوف يقعد منهضم وينام مهضوم. مو خايف ابنكم، كاتل الخوف كاتل الخوف يقعد منهضم وينام مهضوم. لا صعب عليه، لا تسألون المتعلم يطيح الواحد يقوم.